Vlog الهوات. ايوا هانا عاوتاني على اللمسات. اليوم جيت للقاعه ديال عين هارون، ها فالبوينه كضرب لنا التصاور، هذاك الشيء ديال بيكن باور الحماق. اليوم كاين واحد الماتش الشباب contre تازا، تحياتي الناس ديال تازا. هانا عاوتاني على التحية التازيه اللاعبين الفاسيه، ضروري خاص تكون الروح الرياضية. ايوا هنا الماتش بدا وما كاين غير سير واجي ويا الصناجي، والبيت الاول تماركا، ولكن راه مازال الماتش الاخوان. التزيين ما كان غير التيكي تاكا، ها كواره بلا شطارة، ولكن شوفوا لي الزلزولي غير غادي وجاي، قالك تيقلب لي في بنادم ويلي ويلي. اللامبورغيني دايرة الخدمة ديال. اما عمر الباصات ديال البنان الحماق. التزيين ما كان غير حيد ورجع ال contre-attaque، والله ما كيتفاكوا بالله. حتى في هاد الفوتسال ال rythme طالع معلم، الكرة غادا غير من اليمين لليسار وكتكلم، اما كاين غير هجمة هنا وهجمه لهيه، ولكن اللي زقلها البيت يدخل عليه. اضربوا لي على المثلثات وعلى الاندويات وعلى الباصات الطوال ورا الحماق هذا. ولكن خليونا الخوت، امين تتشوف حتى الجول تيجبدوا بحال هاد الكرات، خاصهم الشاد ويا الحماق وعلى بينو والحماق اخوتي، هذاك الشيء ديال جورجينو. الكلمة المشهورة ديالنا Tinky Winky الحماق.